النبي صلى الله عليه وسلم واجه الخلق، واجه الكفار، بس كان عنده في جوات داره سند. وانا دائما بقول الزوج الصالحة، لما النبي بيقول الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة، المرأة الصالحة اللي بتسند زوجها لو كل الكرة الأرضية يعادوه بظل واقف عجليه بنهرش. أما لو كل الدنيا تصاحبه ومرته ضده دائما بتشوفه محبط. وإلا وزارة الداخلية لازم تبقى سند لزوجها. المرأة مش معول تهده، مش ما يلكاش كلمة حلوة في الدار، مش ما يلكاش ابتسامة في الدار، مش تضحك مع قرايبها وأهلها وحبايبها ومع جوزها التششرة وزنها 3 طن.